السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخباركم ايه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض زي ما انتم شايفين كده بيتزا، بس انا حبيت اجربها معاكم. امبارح اسراء قالت لي يا ماما انا عايزه اخرج، قلت لها يلا بينا نخرج. دخلنا مع بعض محل بيتزا، بيتزا هات اللي انتوا عارفينه. شايفين البيتزا عامله ازاي؟ صينيه صغيره جدا. بكام دي يا جماعه؟ ب50 جنيه. ازاي ب50 جنيه؟ ده جبنه بس وصلصه. قالوا لا ب50 جنيه. قلنا طب تمام ماشي نجربها. والله طعمها عادي، عيش خالص، مفيهاش اي طعم يعني خالص، كلها حتى طعم الصلصة مش باين فيها. قلت لا، انا لازم بقى ايه، اجيب ب50 جنيه حاجات. جبنة، رحت جبت جبنة ربع موتزاريلا، وكان عندي جبنة تركي في التلاجة، وكان عندي زيتون، والصلصة انا عاملاها معاكم قبل كده. قلت لا احنا لازم مع بعض نعمل بيتزا وشوريها لكم. العجينة هتبقى هشة معاكم ازاي وطرية، وان شاء الله هتاكلوها وتعجبكم. اول حاجه هنحتاجها ونسمي الله بسم الله الرحمن الرحيم نص كيلو دقيق، ومعانا خميره وسكر ولبن بودر، وعندي ربع كوبايه زيت وخل ولبن العجن او ميه دافيه حسب الرغبه. هنحط المواد الجافه على بعض وهنقلبها، وبعد كده هنحط الزيت ونص معلقه خل. الخل ده بيدي للعجينة هشاشة، بيبقى عامل زي المحسن بتاع الكيك. هنقلبها مع بعض ونبدأ اللي احنا نعجنها بالمية حبة بحبة حسب كل مقدار دقيق المية بتختلف فيه، لغاية ما الاقي العجينة لمت معايا كده انا خلاص استكفي بالمية. انا كده العجينة لمت معايا، هبدأ اعمل ايه بقى؟ حفرة شوية دقيق على الرخامة، ونبدأ نخدم العجينة مع بعض زي ما انتوا شايفين كده، يعني 10 دقايق. وبعد كده اول ما تلم معانا ونلاقي العجينة ناعمة، هنعمل ايه؟ هنسيبها تخمر، ونرجع بعد ما تخمر نفردها مع بعض. انا عندي هنا هو عجينة تانية هفردها في الصينية الكبيرة، والعجينة دي هسيبها افردها في الصينية الصغيرة. هناخد العجينة اللي انا عجناها من شوية قبل الفيديو، يعني هبدأ ان انا افردها في الصينية الكبيرة. هنفردها كده على الرخامة مقاس الصينية الكبيرة. انا عندي صينية مدورة كبيرة جدا، هنحط فيها كده العجينة. وكان عندي الصلصة دهنتها صلصة، وعندي هنا دي هعملها بالصدق، حطيت صدق وحطينا زيتون. وهنبدأ بقى تشكيلة الجبنة، جبنة تركي على جبنة موتزاريلا، ونرصها من فوق. وهنبدأ بقى اللي احنا نشغله الفرن قبلها بربع ساعة، وندخل البيتزا. وكلي احلى بيتزا. هنديها ربع ساعة من تحت، ومن فوق 5 دقايق الوش الجبنة تسيح. حواريكوا كده البيتزا هتقدري تطلعيها من الصينية بكل سهولة، مش لازقة ولا اي حاجة. زي ما انتوا شايفين كده تقدري تعملي مشروع بيها، تقدري تطلعيها كده وتحطيها في علبة البيتزا، وجميلة جدا ولا هتتكلف معاكي ال50 جنيه. وادي البيتزا السادة. انا عندي هنا نوع بيحب السادة ونوع بيحب اللي عليه حاجات، يعني اي حاجة بقى، تشكيلة صدق اي حاجة عندك هتعجبكم جدا. جربوا الطريقة وهتلاقوها هشة معاكم، ويا رب تنول اعجابكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.